مرحبا. بهذا الفيديو القصير رح نشرح مصطلح مهم جدا في الرياضيات، واللي هو القاسم المشترك الأكبر، أو في الإنجليزي Greatest Common Divisor. لما بقول القاسم المشترك الأكبر أنا بحكي عمليا إني أنا بدي أوجد القاسم المشترك الأكبر بين عددين أو أكثر. هو يعني أنا بوجد أكبر عدد، كمان العدد الأول بيقسم عليه بدون باقي، وكمان العدد الثاني بيقسم عليه بدون باقي. مثال: لو قلت القاسم المشترك الأكبر ل20 و8 فرضا، فأكبر عدد 20 تقسم عليه وكذلك 8 تقسم عليه بدون باقي هو 4، لأنه 8 بتقسم على 4 بدون باقي، وكذلك 20 بتقسم على 4 بدون باقي. لكن بيجي حدا بيقول تمام وفي 2، ولكن مظبوط 2 هي برضو أحد القواسم تبعت 28، بمعنى 8 بتقسم على 2 بدون باقي، وكذلك 20 بتقسم على 2 بدون باقي. لكن بمجرد إنه في عدد أكبر منه واللي هو الأربعة، إذا أصبح الأربعة هو القاسم المشترك الأكبر. تمام، هون احنا فهمنا شو يعني القاسم المشترك الأكبر. وين بنستعملها؟ بشكل عام بنستعملها في حل معادلات، في اختزال، في توحيد مقامات، في تبسيط تعابير جبرية، وفي كثير أمور. الشغلة الثانية رح نتعلمها هو كيف ممكن نوجد القاسم المشترك الأكبر مش يدويا، إنما عن طريق برنامج الإكسل. وعلى سيرة برنامج الإكسل، أنا عملت دورة كاملة عن برنامج الإكسل على منصة يوديمي، ورابطها موجود في أسفل الفيديو في صندوق الوصف، وكذلك في التعليق الأول المثبت. بإمكانكم تتصفحوا الدورة وتشوفوا محتواها. نرجع لموضوعنا، كيف ممكن أوجد القاسم المشترك الأكبر عن طريق برنامج الإكسل. بشكل عام هذا الأمر بده دالة. بشكل عام أنا لما بكتب دالة على طول أول شي بكتبه يساوي، فبروح أحد الخلايا، فرضا خلية الأو3 اللي أنا كابس عليها، بحط يساوي، فبكتب اسم الدالة اللي هي JCD زي ما اتفقنا، بكبس عليها دبل كليك. إذا لاحظتوا بين القواس مكتوب نمبر 1 نمبر 2، أقل شي بدي أحط رقمين لحتى أقدر أطلع القاسم المشترك الأكبر بين الرقمين. فرضا لو اخترت زي 20 و8 قبل شوي، 20.8، بسكر قوس. خلينا نتبع شو كتبنا. كتبت يساوي، وهي إشارة إن أنا بدي أكتب دالة JCD، وهي اختصار الدالة Greatest Common Divisor أو القاسم المشترك الأكبر، وبين 20 و8، وكأنه بقول للإكسل وجد لي القاسم المشترك الأكبر للعددين 20 و8. مجرد ما كبست انتر بيعطيني 4، وفعلا 4 هو القاسم المشترك الأكبر. في طريقة ثانية، فرضا طبعا إذا كان عندنا جدول وملان أرقام، أنا بدي أطبق هذا الإشي على عدة أرقام. ففرضا هون لو أنا عندي مثال 18، وكذلك هو موجود عندي 16، وأنا بدي أوجد القاسم المشترك الأكبر بين ال 18 وال 16، فبإمكاني أحط يساوي JCD كمان مرة، بفتح قوس، بدل لا كله 18 و16، فمجرد ما بكبس على 18 أو على الخلية اللي فيها 18 فاصلة، بكبس على الخلية اللي فيها 16، وكذلك بسكر القوس وبحط انتر، وبطلع على 2، وفعلا على القاسم المشترك الأكبر من ال 18 وال 16 هو 2. بس هنا بنوصل لنهاية الفيديو. متنسوش تشوفوا الدورة اللي قلت لكم عنها في بداية الفيديو، راح تلاقوا زي ما حكيت الرابط تبعها في أسفل الفيديو في صندوق الوصف، وكذلك في التعليق الأول. يعطيكم العافية.